كون اموتن يوم وعدل ثاني يوم، ارد اشوف شلون تصبح عاستي، ارد اشوف ياهل يشك ثوبه حيل وياها يتمضحك بنص ولايتي. كون اموتن يوم واعدل ثاني يوم، ارد اشوف شلون تصبح عاستي، ارد اشوف ياهل يشك ثوبه حيل وياها يتمضحك بنص ولايتي. امنيت اشوف ياها ما يمر من نموت وهو عاش بصاية الله وصايتي. كون اشوفن شادر مبلل ثغيب حتى حيل اطمئن واخذ راحتي. كون اشوفن صاحب مغيم بحيث تراب فوقه وحاله يشبه حالتي. امنيت اشوفن ياهم ما يمر من نموت وهو عاش بصاية الله وصايتي. كون اشوفن شادر مبلل ثغيب حتى حيل اطمئن واخذ راحتي. كون اشوفن صاحب مغيم بحيث تراب فوقه وحاله يشبه حالتي. امنيتي اشوف الناس شو تقول من اموت، حيل خطية هي هاي طلابتي، مو قضية موت لا والله ارد اشوف هواي عند اصحاب، لكن غايتي رايد احلف لبشر غالب بحيث من اكذب يهدر الدم مالتي. مو قضية موت لا والله ارد اشوف هواي عند اصحاب، لكن غايتي رايد احلف لبشر غالب بحيث من اكذب يهدر الدم مالتي. خلصت عمري وما حالف لي بصديق، مرة بأهل البيت مرة بداعتي. القل اموت عليك، القل اموت عليك شي يسوي من اموت، خاف اموت ويمشي ويا كتالتي. ورد اشوف القتل احبك من يجوع يفكر بماعونه لو بحكايتي. ورد اغرب الناس اظن مو خوش ناس، ورد اضمن للكبر عكاستي. القل اموت عليك شي يسوي من اموت، خاف اموت ويمشي ويا كتالتي. ورد اشوف القتل احبك من يجوع يفكر بماعونه لو بحكايتي. ورد اغرب الناس اظن مو خوش ناس، ورد اضمن للكبر عكاستي. وحب ذاك، حب ذاك اللي خلصت عمره وراه، كون قبل امي يبوس جنازتي. بالحصاد هواي ربعي، هواي ربع وعزبيت، وما شفتهم من نجوا سلابتي. كنت رافع سيف، كنت رافع سيف ربع تمر لدوم. بالحصاد هواي ربع وعزبيت، وما شفتهم من نجوا سلابتي. كنت رافع سيف ربع تمر لدوم، وجفوا من شافون رافع رايتي. ومرة 7 سنين، مرة 7 سنين قطعوا، واستحيت من اهلي وعيوني وصفنت وساعتي، من اهلي وعيوني وصفنت وساعتي.